suis vraiment charmée par l'Algérie, surtout les déserts. Moi, en ce qui me concerne, c'est ce que je préfère. La mentalité, autre que la ville, un accueil. J'ai beaucoup voyagé et je pense que vraiment l'Algérie, c'est une terre d'accueil. On y est bien. Il n'est pas rare de rencontrer quelqu'un dans la rue qui vous invite chez lui à prendre un thé, voire dîner, partager la musique. Vraiment, c'est tout ce qu'on peut attendre, quoi. J'ai été agréablement surprise par tous ces gens qui sont très chaleureux. Toujours, tout de suite, la première chose, c'est la main au cœur et soyez la bienvenue. Voilà. كما كنت سمعتوا سي اون فرونسيز راهي في الصحراء عطاتنا لو تيمونياج تاعها دابري ليكسبيريونس تاعها اون طونك توريست في الجزائر اي سورتو هي تروح للصحراء باسكو تبغي الصحراء. كاين بزاف نقاط غادي نحكوا عليهم في هذا الفيديو باسكو كاين بزاف دي ميساج بوزيتيف واللي نهضروا. بون لو بروميي بوين سي قالت عاود وليت سي اون بيرسون كو عجبتها الجزائر اي مالغري كو قالت لك انا جي بوكو فواياجي سا فودير شافت لو موند ودارت وكي جات لالجيري عجبتها الجزائر والصحراء عجبتها. Et ça fait plaisir, ça prouve que le côté touristique est bien présent في الجزائر. Et انا جو بروفيت غير باش نفهم الناس اللي يروحوا لتونس سي كو بلادنا ديجا شابه ماشي انا نقول لك فيها ما تبقانيش انا نقولها لك البراني راه يجي وراه يقول لك فيها. هذه نقطه مهمه بزاف. Et pour toutes les personnes انا عجبت لا فيديو فرونسي باسكو لي بروميي اللي يشوفوا لي فيديو تاعي سي لي فرونسي من بعد عاد توصلكم نتوما باش الميساج يوصلهم اون طونك الناس اللي حاسبين بلي الجزائر ما فيها والو ماشي شابه ما كان والو ماغي كو الصحراء سي الديزير بس راهي تقول لك شابه. الوغ ايماجيني واحد يروح لي فيل كيما لي غروند فيلا اللي كاين في الجيري وكثاني واحد النقطه تكلمت عليها بالبزاف قالت لك الناس اي سون اكيون يعني الناس عندهم استقبال كبير بالبزاف اي سا في بليزير وهذه حاجه نعرفوها حنا ماشي حتى يقولوا لنا دي توريست مي كي التوريست يهضر سا فو دير ماشي حنا نقولوا هما التيموان بلي ليكسبيريونس تاعهم فاتت شباب بزاف في لاجي. دونك انا جو بروفيت درت هاد لا فيديو جيسبر كو تبارطاجوها باش يوصل الميساج او ماكسيموم للناس باش يعرفوا بلي عندنا بلاد شابه وحنا اللي نبينوا للناس حنا اللي نعرفوا الناس على بلادنا اللي ما يعرفوهاش. دونك جون بروفيت اي خلنا الراي تاعكم على هاد لادا اي صافي بليزير الا تلاقيتوها ماشي انا غادي نقول لكم تهلاو فيها باسكو على بالي الجزائريين ديجا راهم متهلين ودايرين لو جيست. كون لا بروشين فوا السلام عليكم.